أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فله عذاب جهنم وله عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يعيد وهو الغفور ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب. والله ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.